اكسبريس. الله يرحم والديك، ديروا الطريق الشريف والشريف، ديروا الطريق، ديروا الطريق، ديروا الطريق. رجعوا شويه اللور. رجعوا شويه اللور، الله يحفظك. لا اله الا الله. سيروا لي، الله يرحم الوالدين. الوالدين ما جاوا. دعيو معاه. فين هو؟ مولانا نسعى رضاك وعلى بابك واقفين يا من يرحمنا سواك. اذا هذا قبر المرحوم مصطفى الدزوكين، والجانب ديالو المرحوم مصطفى الزاري، رحمهم الله ورحم جميع الموتى المسلمين. بوئه مقعد صدق عند مليك مقتدر. اللهم يا رحمن يا رحيم، ابعثه مع الأنبياء ومع المرسلين ومع الأولياء المقربين إلى جنات النعيم. ماشي وصافي صافي، calme-toi، يلا صافي. راه جات واعتذرت ليا وهذا. صافي صافي صافي، انا تنجي صافي، تنجي. صافي صافي. شوف، هما الصحافه كلهم كاينين وقلنا لهم اش كاين. الصحافه كلهم، حتى رجاء رجاء، خلينا انا مع الناس دابا، انا نعاود نعيط لك، انا نعاود. صافي يلا صافي. نعم سيدي. كنعزيوك في هذا المصاب الجلال، فقدان محمد الخلفي. الله يرحمه ويوسع عليه، نتمنى من الله عز وجل يجعلوه من اصحاب اهل الجنه. وحنا ما درنا غير الخير، وانا اكرر ما قلته من قبل، ان شي وحدين روجوا ان سعيد كيدير، سعيد باغي يتاجر، سعيد باغي يدير، فهذا كله كذب. وانا الحمد لله، انا راه ما درت والو، انا مجرد كنت كنتسخر لهذا الراجل. يعني انا كنشكر ال clinique اللي هي اللي تكلفات به، والله يجازيهم بخير، وهم اللي عاونوه. وناس بغوا يغلطوا الناس وقالوا بان راه سعيد قال بانه خلص لي ال clinique. انا ما عمرني قلتها، ما عمرني كنقولها. انا مجرد كيف قلت لكم، انا كنت كنتسخر لهذا الراجل وكنت كنعاونو. ومني دخلنا وطلبنا الناس ديال ال clinique، ما بغاوش ياخذوا من عندنا سنتيم واحد. قال لك السي الناصري، حنا لله غادي هذا السيد غنتكلفوا به، وتكلفوا فيه المده ديال شهرين. وكنت انا في هذه المده فقط ازوره يوميا كباقي الفنانين اللي كيجيو مره مره، وكانت العلاقه ديالي توطات معاه حتى حسيت انني واحد من الابناء ديالو. فالان تيحاولوا شي وحدين انهم يغلطوا الجمهور، وتيحاولوا يلقاو بعض الحوايج من اجل اضلالنا، وتيكذبوا على الناس وتيقولوا راه سعيد الناصري حكا هذا، ومشاو ليا لداري، مشاو ليا للشخصيه، الشخص ديالي، ضربوا الفيلم ان الفيلم هذا، ما خلاهم ما داروا. وتيحاولوا انهم يمشيو حتى الاقرباء ديالو باش يعني يوليو ضدي وداك الشيء. ولكن شوف، منهم لله عز وجل، حنا لا درنا شي حاجه كنديروها لله عز وجل. الصحيه ديال المرحوم؟ في الاخير مسكين بدا تيعيا، يعني الاسبوع الاخير ما بقى قدر لا ياكل لا يشرب لا والو، كنا كنتعاقروا معاه باش ياكل. بنت اختو كانت كتجي عنده تقريبا يوميا، كتجي تشوفو، كتجي تطلع عليه، وكانت مكلفه به هي، وكانت اختو وحده من الاخوات كانت تجي حتى هي دائما. ومن بعد مسكين هو واحد الوقيته قال لهم والو، انا بغيت نخرج، بغيت نمشي لداري. فبطبيعه الحال داوه لدارو. ورغم ان بعض الحوايج تيقولوا بان سعيد الناصري، انا ما عندي اللي عليه، لا انا لست وصيا عليه ولا يمكنني انني نخرجه ولا نديه. حنا جايين بحالي بحال الناس، بحال الاخوان الان اللي جاو تكلفوا بالدفن ديالو وبالعشاء ديالو هذا. فاحنا يعني الهدف ديالنا هو اننا نكونوا واقفين مع الواحد، الوقفه معك مع الانسان هي اهم شيء. ما كنقولوا لا انا ما عنديش الملايين باش غادي نخلص على كل واحد، ولكن الناس كاين جنود الخفاء، هما اللي تيخلصوا، هما اللي كيعطوا الفلوس، هما اللي كيتهلاو، وحنا كنكونوا وسائط ديال الخير وفاعلين ديال الخير. فما يروجوش بعض الحوايج اللي هي كذوب ويقولوا لا راه سعيد قال لك. الناس كتشوفني انا كنجي لل clinique ديما، تيقولوا راه سعيد مكلف به، ولكن ماشي انا ما تنكرش الخير، ان سميتو المرض ديالو في ال clinique كان مرض اللي تكلفات به la clinique ديال اكديطا، الله يجازيهم بخير، وعلى راسهم السي الوزاني اللي هو c'est un réanimateur، directeur général ديال ال clinique، وهما ما بغاوش ياخذوا سنتيم واحد. فما يكذبش عليهم شي واحد يقول لهم شي واحد انه خلص او عطى او شي حاجه، لا، هذوك الناس داروا الخير. وهذا كذلك جاو عنده ناس اخرين وساعدوه وعاونوه ماديا ومعنويا، فالله يجازيهم بخير. الان هو مات، فهذا الشيء تيبقى في الحساب ديال الانسان اللي دار شي حاجه، الله يجازيه عليها. وتنطلب من الناس انهم ما يبقاوش يثقوا بهذا الهراء وبهذا الكلام الخاوي. والناس الحمد لله راه في les commentaires ديالهم فاهمين وعارفين. فالتضليل راه كاين، وتيجيبوا بعض الاخبار اللي هي كيجيبوا فيها 50 40% ولا 30% اللي هي صحيحه، و70% كتكون كلها كذوب. فما عندهم علاش يكذبوا علينا، والكذوب على الميت راه ذنب كبير وإثم، والكذوب علينا حنا تا هو إثم، لأن الإنسان ما زال يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. وأنتم شفتوا الحملة اللي دارت على سعيد الناصري غير معقولة، يعني كاين واحد من جهة وحدة، كون غير كانوا الصحافة كلهم تيكتبوا نقولوا راه هذا السيد نيت راه كتجي من جهة وحدة، فهذا كيبين أن هناك تحامل على سعيد الناصري، وبغاو يحبسونا أننا ما نبقاوش نديروا الخير. حنا غنبقاو واقفين في جنب الإخوان ديالنا ونجريو معاهم باش انا لا مت او لا مرضت تلقاهم يجريو معايا الى جانب العائلة ديالي. فشكرا لكم والله يرحمه ويسع عليه. كابريس.